شو شو دابا، شتو دابا ما كان ما ولكن كلشي غادي تسمعوا لي مزيان شنو غادي نقول. كاملين بغيتكم تدخلوا les commentaires وغادي تكتبوا ديما مغرب، ونبغي نشوف les commentaires drapeau، ال drapeau ديال المغرب، اي حاجة معلقه بالبلاد نكتب. المهم رونوه. علاش؟ حيت شتو هادو راكم تشوفوهم هنايا، هادو كاملين ياك فرحوا 40 مليون مغربي، فرحوا 40 مليون مغربي. علاش؟ داو كاس افريقيا. نعم واه، المغرب، المنتخب المغربي ياك داو كاس افريقيا، شرفوا بينا. لهذا حنا فرحانين بهم بزاف. هادو راكم تشوفوهم هنايا تبارك الله ما شاء الله عليهم، فرحوا 40 مليون مغربي، داو كاس افريقيا تبارك الله عليهم، وتبعناهم وتقنا فيهم وعرفناهم غادي يديروه وما خيبوش الظن ديالنا بهم، والحمد لله خلاو الكاس في بلادهم وداو la Coupe d'Afrique. وهذه بداية خير. هما الصغار جابوا la Coupe d'Afrique، هو بقى في البلاد مزيان. ان شاء الله المنتخب الكبار ديالنا الأ يشرفونا تا هما ويديو داك اللقب ويبقى عندنا في البلاد باذن الله ان شاء الله. رغم الظروف اللي راه كيمر فيها المنتخب، راكم شفتوا يعني كيما نقولوا ال niveau داكشي، ولكن كيبقى المنتخب ديالنا ال top. وهما الصغار ما شاء الله عليهم فرحونا تبارك الله، والله العظيم الا فرحت لهم من القلب ديالي. وديما مغرب، ديما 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 مغرب. Franchement bravo عليكم، راكم شرفتوا بينا وتحياتنا لكم. شوف هاد برافو ولا اي كلمة قليله في حقكم، هادشي اللي غادي نقول لكم، وتستاهلوه وفرحوا بالصحة والراحة وديما مغرب. خوت نبغيكم كاملين تباركوا لهم. ندير لكم واحد الفيديو غادي نخليه في ال profil ديالي souvenir cinématique على حساب المقتطفات كما نقول. صافي يلا، ها franchement بغيتهم يبقاو عندي souvenir هادو، والله الا فرحوني بزاف اقسم بالله. ديما مغرب، تحياتي.